مزمور 71. بيك يا رب احتميت، فما اتكسفش على طول، بعد لك نجيني وانقذني، ميل ليا ودنك وخلصني، كن ليا صخر بملجأ ادخله دايما، امرت بانقاذي لانك الصخرة بتاعتي وحصني. يا الهي نجيني من ايد الشرير، من كف اللي بيعمل الشر والظالم، لانك انت الامل بتاعي يا سيدي الرب، اللي بتكل عليه من وانا صبي، عليك اتسندت من البطن، وانت اللي خرجتني من بطن امي، بيك التسبيح بتاعي دايما، بقيت زي عجبة لناس كتار، اما انت فالملجأ الجامد بتاعي، يتملي بقي من التسبيح بتاعك اليوم كله من مجدك. ما ترفضنيش في وقت العجز، ما تسيبنيش لما تفنى قوتي، لان اعدائي اتكلموا عليا، واللي بيرصدوا نفسي اتامروا عليا، وهم بيقولوا ان الله سابه، الحقوه ومسكوه لان ملوش اللي ينقذه. يا الله ما تبعدش عني، يا الهي لمساعدتي شهل، عشان يتكسف ويفنى اللي بيخصموا نفسي، عشان يلبس العار والكسوف اللي بيطلبولي شر. اما انا فدايما اتمنى وازود على كل التسبيح بتاعك، بقي بيتكلم بعدلك اليوم كله بالانقاذ بتاعك، لاني معرفلهوش عدد. اجي بجبروت السيد الرب، افتكر صلاحك لوحدك. يا الله علمتني من صبايا، ولحد دلوقتي ابلغ بالعجايب بتاعتك، وكمان للعجز والشيب يا الله ما تسيبنيش، عشان ابلغ بالدراع بتاعك الجيل اللي جاي، وبقوتك كل اللي يجي، وصلاحك للعلا يا الله اللي عملت العظايم. يا الله مين زيك، انت اللي وريتنا ضيقات كتيرة وردية ترجع فتعيشنا، ومن اعماق الارض ترجع فتطلعنا، تزود عظمتي وترجع فتعزيني، فانا كمان احمدك برباب حقك يا الهي، ارنملك بالعود يا قدوس إسرائيل، تزقطت شفايفي لما رنملك، ونفسي اللي فادتها، ولساني كمان اليوم كله يتأمل في صلاحك، لأنه تزل، لأنه كسف اللي بيطلبولي شر.